الاسم حمزة، العمر هسه انتم شو تريدون بعمري؟ تطالبون فلوس، وهذه مرتي طازج والعمر 35. قلت اقول العمر بلكي تطالبونها فلوس. هو هي سودت وجوهنا تمشي وتتسلف، بس اني احبها والله احبها. هو هي ام اولادي، عشنا على الحلوة والمرة، يا ما قتلتها ومرت ضلوعها، ويا ما دست عليها، ويا ما كضيتها تدخن وتشوي قفا ايدها بالجقارة، ويا ما شبت علي ماي بارد وانا نايم. اي يابا ايش قد عشرتنا حلوة. بالله مثل هالحرمة تتطلق؟ والله لو قتلت واحد من اولادي همين ما اطلقها، اطلق روحي وما اطلقها. لا ولك، لكن لما تشبيني شاي على بشت الشيخة ودشداشة القتال، لكن اريد اقول لك انتي طالق. اي هاي هي طالق طالق طالق.